مرحبا بكم في اول épisode من ال wins and fails نتاع League of Legends Tunisia. عندنا اول كليب لهنا fail نتاع Alistar. راو لي Tryndamere بعد ما يعمل ال rage نتاعو نجم يدخل في team fight باش يقتل Nunu، يعفس على مشروم بعد ما سبينا من الحيط ولا عنده double slow شوي اللي تشد مع Alistar بعد ما ينطحوا يبعدوا من ال danger. donc لاني نلاحظوا Alistar ناكلها امها خاطر منيك. donc هذاك اول fail عندنا هو ال fail تاع Alistar. donc ال clip numéro 2 عندنا لهنا fail نتاع Tristana. عند Tristana في l'équipe bleue مع Teemo يبوشي وفي ال mid كمل دخل عليهم زيرة. donc كملوا يقتلوا ال minions اللي قعدوا لهم غاديك، اما juste ينجموا يراو لي l'équipe adversaire جاي. donc Tristana لهنا ما نعرفوش عليه فاش قاعد تنيك تنقز غاديك. donc هكاك تحصر مع contre 3 ومعاهم tourelle. donc هكاك مشات تنيك Tristana دخشالها. هذا fail نتاع Tristana. تعداو clip numéro 3. في الكليب هذايا Tryndamere شوية تحشال juste خاطر Alistar نايك ينطحو يخرجوا من ال danger، اما يعاود يرجع باش يحاول شوية يربح شوية وقت لصاحبه ويدخل في ال team fight. يسبيني من الحيط الاول و Garen زاد ينجم يمنع من ال danger. يفلاش زاد Tryndamere يزيد يستنى صاحبه باش فما possibilité باش يمنعو، اما تولي situation نايك على خاطر 4 contre 2. donc يلقى روحو obligé باش يلتي ويسبيني من الحيط، يقعدوا 3 ennemis يتفرجوا فيك النايكين ما ينجموا حتى شيء. Tryndamere ينزل على ال E نتاعو، donc هكاك يكون ضمن l'escape نتاعو يكون حشاه l'enemy team. donc هذا ال win escape نتاع Tryndamere. donc في ال clip numéro 4 عندنا لهنا Tryndamere و Garen يتاكيو في Aatrox. هكاك Aatrox لقى روحو obligé باش يوخر ال tourelle نتاعو باش نجم يديفوندي روحو. بعد ما ناكو برشا dégâts من ال tourelle، زوز Tryndamere و Garen يلقاو روحهم obligés باش يفلاشيو ويباكيو. donc في الوقت هذا في بالهم انهم حشاوه، يخلع عليهم Master Yi من ال jungle. l'ulti نتاعو alpha strike يقتل Garen. Tryndamere في بالو حشاه كي يعمل spin من ال wall، اما يلقى عمك Darius يستنى فيه. donc هكاك يتحشى Tryndamere fail لهذا ال Tryndamere. donc تعداو كليب 5. donc اخر كليب لهنا عن l'équipe bleue قاعدة تتاكي في l'équipe violet. نلاحظوا Rammus دخل اول واحد في ال team fight، من بعد ياخذوا عليه الكل. bon تولي ثما شكشوكه لهنا، Katarina Nunu يعمل ال team تاعو في الوقت. هكاك Nunu ينجم يكون قتل Rammus بال team تاعو، Malphite يقتل Katarina، اما donc تولي situation 3 contre 1. Singed ينجم بال poison تاعو يقتل Malphite. vu عنده slow هو، donc مازال يحاول يهرب يعمل ralenti بالنسبة ل Garen. Garen flash يحاول يخلط عليه، مازال تبع فيك النيك. Garen عمرك ما تبع Singed، ما نعرفوش علاش قاعد يتبع فيه ولا هيك النيك، مازال مصر انه يكمل يتبع. اما لهنا بعد ما هو يفيق لي لازمو يوخر، donc c'est déjà trop tard. مشى نيك يكون تحشيلو كيك خاطر معفتو بهيم نيك. donc voilà هذايا اخر fail عندنا لهنا. donc voilà الاولاد، هذه كانت اول épisode في ال wins and fails نتاع League of Legends Tunisia. الاولاد حاب نذكركم لي ال série هذه مازالت متواصلة ان شاء الله، وماذا بيا انتم تكونوا مشاركين معنا المرة الجاية، تبعثوا لنا des vidéos نتاعكم. Les fans يعرفوا ال page نتاعنا، بالنسبة اللي ماهمش fans ينجموا يراو ال lien كان محطوط في الفيديو الكل من اللوطه. donc voilà، واللي ما يعرفش كيفاش يعمل enregistrement، ان شاء الله في الايامات الجاية باش نعملوا tutoriel كيفاش نورجستريو من ال gameplay نتاعنا. كهو pour le moment، يعطيكم الصحة الولاد والسلام عليكم.